اليوم كانت غادي تقتلني الفقصه، وحق الله العلي العظيم الى اليوم اللي غادي نعاود العزري نهار غادي نموت. كنت غادي العزاز مع 12 ديال النهار، انا وصلت واحد البلاصة، واحد ال gardien ديال السيارات مسكين عنده جوج درجلين معوجين، واحد الرجل كتشوف لهاك وواحد الرجل كتشوف لهاك، وخرج واحد السيارة من ال parking من النوع الرفيع، واحد ال quatre-quatre كحلة. منين خرجها كيتسنى يعطي له داك مول السيارة واحد 2 دراهم ولا 3 دراهم، ولا هو ركب في السيارة ديالو، خرج السيارة ديالو وهرب. ولا خرج الثاني حتى هو عنده واحد السياره، واحد ال quatre-quatre بيضاء، هو خرجو داك مول السيارة البيضاء عنده شي ملفات، يعني شي موظف ولا الله اعلم، العلم لله. هو شاف لهاك وشاف لهاك وهرب. وشنو دار داك السيد مسكين؟ عنده جوج درجين ما قدرش يلحق بهم، ولا عنده جوج درجين معوجين، ودار غير هكا زعما طلع له الدم. اقسم بالله العلي العظيم الا جيت للدار بقيت كنفكر، وحق الله العلي العظيم بالفقصه، والله الا قلبي حرقني. انا ما عندي الاناقة ولا جمال في هذا الشيء، غير بقى فيا الحال. علاش الانسان لاباس عليه وما قدرش يعطي حتى 2 دراهم لواحد خوه في الدم ديال الاسلام؟ وجوج دراهم صاحبي هرب هرب هرب. ال quatre-quatre كدير شي 50 مليون ولا شحال وهرب. والله العلي العظيم منين جيت للدار كليت واحد طرف الخبز ونعست حتى لدابا عاد فقت على 5 العشية هادي، فقت صليت العصر وهنا كنسجل هذا الفيديو. حشومه وحشومه، راه الله تعالى ما كيبغيش. على 2 دراهم صاحبي تهرب، ولا حتى على 5 دراهم وانت عندك ال quatre-quatre كدير 50 مليون ولا اكثر. حشومه صاحبي، راه بقات فيها الفقسه كتاكل، ما عجبنيش الحال. انا ما عندي لا اناقة ولا جمال في هذا الشيء هذا، غير كيبقى فيا الحال. علاش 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 التعدو؟ علاش؟ حشومه يا صاحبي، حشومة.